تعرفين على هذا نفسك في برنامج البداية؟ إياد العدوان. برنامج اني ارى اياد عدوان والدكتور اشرف العسالي. تفضل الشيخ. أوكي. معك ليديا من الجزائر. يا مرحبا يا مرحبا أختي، تفضلي بحلمك. فوالا. حلمت إن عندي حلم من كم فترة. ان شاء الله بنتفسر كلنا. أوكي، عندي حلم وعندي استفسار يعني إذا أمكن. تفضلي. زيد فضلك، شكرا. فوالا، حلمت هذا الحلم من بعد يعني وفاة أمي الله يرحمها. قمنا ببناء القبر لها، يعني نبني لها قبر يعني نقول بالجزائري. بعدها ب4 أيام حلمت إنه كنت هنا في البيت في الدار، وكانت أمي تنظف سمك صغير. ألو؟ أيوة كملي معك يا أختي. واضح صوتك واضح. كانت تنظف سمك صغير. في بعدها جت اختي بغت تاخذ منها هذاك السمك هذاك، وقامت اختي يعني كانت كانت راح تاخذ منها السمك بطريقه انا ما عجبتني. وكانت اختي كانت تبان لي كانها يعني في حالتها يعني مش في وعيها يعني. وبعدين انا كنت يعني اخذت منها هذاك السمك وقعدت ابحث عن ام الله يرحمها. بعدها لقيتها، سمعت اختي كانت تصرخ وتقول يا رسول الله، وانا جيت نجري يعني لما سمعت هذاك الصراخ هذا. في وش وجدت لقيت امي الله يرحمها متسطحه على الارض، يعني مستلقات على الارض، ومغطاة بلحاف اسود، هذا لحاف اسود، وتقشر في البلاط في بلاط الارض تقشر فيه وتبكي، يعني كانت تئن وتبكي. انا كشتها هكذاك، لما شفتها هكذاك اخذتها وضعتها على صدري وقعدت نقرا لها الفاتحه والمعوذتين وايه الكرسي لغايه يعني ما طمنت وهدأت، وراح منها هذاك اللحاف الاسود وبيضت يعني. هذا هو. وعندي استفسار طيب قبل الاستفسار نكتفي بالحلم. دكتور تفضل. أنا شو الاستفسار بخصوص شو؟ عفوا الاستفسار بخصوص شو؟ ما هو الاستفسار؟ الاستفسار هو انه مثلا لما الشخص يصحى من النوم، هذا الشيء يصير من سنين، يعني في زمن من سنين. الواحد لما يصحى من النوم يلاقي الحناء فوق جسده يعني. هذه منتشرة عندكم يا اختي في الجزائر. انت صح جزائريه؟ من الجزائر انت؟ في اليقظة يعني؟ نعم ليديا من الجزائر. في اليقظة تجد حنة في يديك. نعم صحيح. كم حالة جتنا قبل كده. جميل. الله يفرجهم. وايه اكتر شيء لفت نظرك في المنام اللي انت شفتيه؟ اكتر مشهد لفت نظرك؟ اكثر مشهد لفت نظري في المنام هي امي لما كانت مستلقاة على البلاط. ايوه. وتقشر في البلاط باظافرها يعني. هذاك المشهد كان مخوفني. وهي متوفية بلحاف اسود. هي متوفية. ايه متوفية الله يرحمها. وهذا الحلم رايته ابخي بعد 4 أيام يعني من بناء القبر. كان لما بنينا لها القبر بعد 40. انتوا بنيتوا لها القبر بعد 40 بس كانت دفنت يعني. نعم. كانت دفنت. كانت اتدفنت. نعم. كانت دفنت ولا كانت مدفونة؟ كنتوا دافنينها ولا بقى؟ ايه نعم. ايه نعم. يعني دفنوها بعدين بعد 40 يدفنون الشخص بعدين يبنوا القبر فوقه. احنا كده يعني بعد 40 بنبني القبر، بعد ما ندفن نبني القبر يعني. سبحان الله. وللعلم انه ام الله يرحمها في حياتها كانت ترفض ان نبني لها قبر. كانت تقول انا لما اندفن ما احتاج حجر حواليا. قسما بالله. لانه احنا من طبعنا نبني القبور. انت يا اخت شو اسمك؟ انا نعم. الاسم الكريم ليديا. والله ده تفسير المنام بتاعك والرؤية اللي انت قلتيها، لانه حفر البلاط معناها عايزه تقول لكم يكفيني ان انا اكون مدفونه على سنه النبي صلى الله عليه وسلم. لا. الدفن الطبيعي اللي هو اللحد اللي معروف في الاسلام فقط. تدفن في هذا المكان في لحد
ولا يعلى ولا يرفع. هي كانت في الدنيا بتقول لكم الكلام ده، فلما جاءت في المنام روحها الجميلة الطاهرة بتقول لكم أنا عايزة الوضع يبقى كده، كفاية تحفروا لي. ولكن يمكن أنتم ما خدتوا بالكم، مشيتوا على العادات والتقاليد، لكن الأصل كنتوا تنفذوا اللي هي كان نفسها فيه. هذا معنى المنام. أما يعني هي مش مرتاحة أستاذ. لا، القضية ليست متعلقة براحتها وعدم راحتها، هذا عدم الآخرة لا نعرف فيه ما يدور لأمواتنا، إنما العلم فيه عند بس الله. هي الوصية كانت، لكن الوصية واجب أنها تتنفذ لأنها مطابقة للسنة. سيدنا النبي علمنا أن القبر لا يعلو أكثر من شبرين. احنا خطأ بنقع فيه كتير من البلاد العربية، إلا طبعا الحمد لله في بلاد عربية ما بتعلي، خلاص هو اللحد وشبرين. أما في بلاد بتبني بقى وتعمل وتعلي ويقول لك لازم أعمل له المشهد واكتب مش عارف، هذا الكلام كله مش من سنة النبي، مالناش دعوة باللي الناس بتعمله. فسبحان الله إذا قدرتوا تحققوها خير وبركة، ما قدرتوا هي ما إن شاء الله ما في عليها، هي وزر، هي وسط وقالت اللي عليها. أما السمك في المنام فهو رزق لكم بإذن الله، لأن السمك معروف رزق وفرج بعد ضيق. إن شاء الله.